والله العظيم تقول لو جاي طلع كل اختار شديته. okay، جبنا لكم شنط هدول طبعا اساس ما راح نجيب لكم، بس حبيت انا اعمل هذا المقلب ونجيب لكم شنط يعني. هي بدك يعني اضل حاملها بابا؟ احضنها حبيبي، لفها بوسه. ماما شفت هذا الرونالدو مدري شو انتم بتحبوه، بس كان حجمه صغير، انتم كتبكم كثار، فكان بدي اجيب لك اياه مايا. هاي سيارة ولونها اسود بتحبها، هذا ابو اللون الاحمر والازرق بحب هيك الوان. عجبتكم؟ ايه. هون بتحط. وين شنطة سنود؟ ايه في سنود كمان زيها. مرتبين يعني، بس حبينا نفرحكم انه بما انه جبتوا لنا نتائج حلوة فبيطلع لك شنطة، تربح معنا شنطة. شبك ابني ما عجبتك؟ وينه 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 سنود سنود شفتوا سنود؟ شفتوا ما احلى؟ تعال شوفي شنطة اخوك يا مامي. شو هذا؟ كرش. كرش، كيف ما كرش؟ ماما ماما حلوة؟ قولي لها مبروك. هاي ماما ما خلتني اجيب لك، قالت لي ما بدها ميرو عندها. انت مو عندك وحدة فيها أميرة؟ ها تعالي. هاي ماما قالت لي ما بدها، قالت لي ميرو ما بدها. لو انا عندي وحدة جديدة وبتجنن وكثير حلوة، هي بخزانتك، اطلعي جيبيها، اطلعي جيبيها. انتفخت عندها الغدة. بس شايف ضحكته والله، لا عن جد بلا مزح. لا لا حبيبي انت ماشي، انا بصور اخذ لها نظراتها. اجباري اي ولد، اي ولد رح يكون هيك. اخذ لها نظراتها انا. اسمع عن جد والله انا لا. ما في بعد الاكل، بعد الاكل فجأة. لا لا هلا فورا لا ما رح تاكل. لا المرة ماما ما جابت لك، انا بورجيك. ميرو يلا يا مامي وينها؟ ماما ما جابت لك. Frank liebt es, mit seiner Familie auf Reisen zu gehen. شو شو؟ خلص بربك. هلا بدي هلا انا خلي تجيبها اول. اسمعي اسمعي يلا شوي، ميرو. انا عم بختبرها، بشوف قناعتها انه هي بتعرف حالها عندها شنطه. عرفتي؟ هي عندها شنطه مدرسه وجديدة لسه بال box تبعها، يعني ما فتحتها. هي فتحتها بال box بس جديدة ما اخذتها يعني. ما اخذتها، هي فتحتها انه شافتها وهيك. تعالوا نشوف. يا مامي جيبيها. هي wow، هي لميرو الحلوة. هي الأميرة يمين. نزلي بطونك بابا، غطي بطونك، تعي لعندي لشوف، جيبيها. هي كثير حلوة اصلا، هي احلى من اللي عندهم. لو سمحتي ماما شيلي لنا اياها لانه بابا بده يشيلنا، اذا بتريدي. تعي لعند بابا، تعي لشوف، تعي تعي. مانك زعلانة انت؟ لا ما انا زعلانة ميرو. هي شنطة حلوة، حلوة شنطة. شو؟ شو؟ شو يسلم لي انا الوجه كله ضحضحوكي انا. هي ماما ما خلتني، قال انت عندك هي. نحن مو عندنا وحدة جديدة؟ ايه. نداوم فيها والسنة الجاية بنجيب وحدة جديدة. okay. شفت شلون؟ شفت شلون يا حبيبي؟ تعي يا مامي تعي. بسم الله. زيني لشوف، تعي تعي. شو بدك؟ خضانة، قلت لي خضانة، وحدة ما بيطلع معها حرف الخاء بتقول حاء. بدي اعمل تحتي، بتقول بدها تعمل تختها، بتقول لك بدي اعمل تحتي. وهذا عم يلفظ حرف الحاء بيلفظه خاء، عكس. حلوة هاي الشنطة فيها أميرة وهي لميرو، وبكرة بتاخذها هيك مع الحضانة. شو عليها هي هون؟ أميرة. لا برمي برمي برمي. شو هذا حبر؟ شو هاد؟ والله ما بعرف. شو عليها هاي؟ ما استخدمتها مريم بس. ما بتعرفي؟ شو كابين عليها؟ والله ما. يي هلا اذا راحت على المدرسة بكره بدي يضحكوا عليها رفقاتها. اياها انا. بدي يضحكوا عليها رفقاتها يعملوا لها ايه؟ لا لا ما رح يضحكوا عليها رفقاتها. بتغسلها ماما بتنظفها. okay استنيني هون حجيب لك مفاجأة كثير حلوة. لا مو انت، لا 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 ست راس. مو ماما ما جابت لك؟ شو؟ شو؟ انا تركي لي انا. روح يلا. هاي اعطيتي للكل، اعطيتي للكل، اتركوها يا اخي. بابا عملك مفاجأة، بابا وماما. okay؟ هي لمين؟ طيب شو في هون؟ شو في هون؟ بدي اعذبك، بدي اعذبك. شو في هون؟ شو؟ شو يعني؟ بس والله لو ما جبتها امك ما راح تجيبها، هي حلفت. تذكروا كلامي مزبوط، انتم شاهدين. هاي لمين؟ wow، هاي لشو؟ هدول اميرات، هدول princess. بس لو بالقلم هون صارت، هون بنحط قلم. ايه شو بنحط كمان؟ هذا كمان عم يتفحص تبعيته انه في عندي. هاي هون شايفين مكتوب عليه، بس نحن ما بدنا، ما بدنا هاي، نحن ما بدنا ديزني لو سمحتوا. princess ميرو، princess ميرو هاي. okay مين هاي؟ بلشوا الشباب يتفحصوا شنطتيهم. هاي بتحطي فيها ال lunch box مشان ناكل اذا جعنا. okay وانت انت خليك مع امك. تعالي عندي يا مامي، تعالي جيب شنطتك. ما حدا شمت فيها للبنت. هاي بتحطي فيها هون، هون ال lunch box، نحن هون نحط الاكلات. حطي هون كتبك، تعملي لها هيك وبتروحي على المدرسة. ها okay نروح على المدرسة. okay يا عمري خدي. يلا ان شاء الله بشوفكم دكاترة ان شاء الله يا رب، الله يخليهم نشوفهم احلى دكاترة. هدول هذيك خلص خلوها للنادي. ايه مثل ما خبرتكم، وروحوا بشنطه جديدة على المدرسة. انا ماما والله ما لقيت، يعني هدول احلى شيء من كل شيء نحن. مرتبه مرتبه بابا، بس لورجيك شغلي انا. انت ما عم تستوعب قديش هي مرتبه يعني. انت ما عم تستوعب بابا. تعال شوفها ابني، شوفها شو قد مرتبه. شوفها، ما عم تشوفها، بطلت تشوفها. لا ماما مو هاي حبيبي، ابوك كان جلط. لو هي، لو هي اكيد ما راح اجيبها، بس التنتين بيطلع حقهم قد هي يعني. لا اكثر، لا بيطلع ايه نفسها. هلا بدك تزلي مثلا؟ لا حبيبي بس عم يعني دير بالك عليها، دير بالك عليها يعني. عم جيب لك قطعه مرتبه، عرفت؟ عرفت شلون؟ عم جيب لك قطعه مرتبه من شان ايش؟ مشان تدرس وتجيب لي علامات. عرفت؟ مشان تدرس وتجيب علامات، بس ضروري هي تعرفها يعني. ماني معصب هدول ماما نقتهم. ماني معصب، بس كان لازم امك هي تمسكها مشان ما ارجع انوجع مرة ثانية وتشيلها. انا قلت هن بيشيلوها حبيبي. اطلعوا اطلعوا حطوها فوق. يلا حطوها رتبوا لي برنامجكم، رتبوا البرنامج مشان اي برنامج صحيح؟ صحيح لسه ما اخذوا الكتب الاولاد. وانا طلع هذاك. انا راح هاي حتى ايه حطيها بغرفتك. يلا شوفي سند بطوله. يلا الله معك. يلا حطوها ناكل. يلا مشان ماما هيك يا رب بخير وسلامه تخلصنا يا عمري، مشان ماما هيك يا رب بخير وسلامه تخلصنا الكبسه. خلصت بدي اروح اسكب. انكبست معدتي انا من الجوع، انكبست صار طلع من ظهري من ورا من شان تاكلوا. فرحتهم خليلي قلبهم انا. شفت لي؟ شفت لي؟ ايه بس عن جد هي ما بعرف شو اللي ما استخدمتها البنت. والله ما استخدمتها مريم. مكبوب هون شيء عليها او هي هيك ليكون. لا لا يا عمري مكبوب شيء مبين. شغله لما بالنقله حاطين فيها شيء، عرفت؟ حبر او شيء ما بعرف شو هو. جديدة لسه. عادي بغسلها. جربي بس لا ما بعتقد تنضف. جيبي هذا اللي ايه تبع الحبر. لا لا جايبه شيء بخص الحبر. ما اخذتها معها ولا مرة على الحضانة. كبيرة ما قبلوها. كبيرة ما قبلوها، حتى على المدرسة كبيرة على فكرة يمكن. هذيك اصغر اللي جبناها. خلص خبينا هي، اذا نطفت معك نطفت. يلا حبيبي يلا شيل اكياس تبع كيس تبع بنتك. يلا يا ريتشو. انت شو صرتي قولي لهم؟ انا صرت اميره. صرتي اميره؟ ايه. سمعتك عم تقولي صرتي كبيرة. انا صرت كبيرة. وشو بدك تعملي لانه صرتي كبيرة؟ وين بدك تروحي؟ بدي اروح على المدرسة. على المدرسة؟ على المدرسة؟ وشو بدك تعملي بالمدرسة؟ بدي ادرس. بدك تدرسي؟ ايه. وشو كمان؟ بدي العب مع رفقاتي. بدك تلعبي مع رفقاتك كمان؟ ايه. يا عيني يا عيني، شفتوا الصبية؟ شفتوا هي؟ بدي العب معهم نطاطات. شفتوا هي شاركتوا معنا لحظة بلحظة بميرو الحلوة؟ جننتينا انت. بده انا بشتري candy، انا بعطيهم candy، هن بيعطوني كثير. إيه. بيحبوني. ايه بيحبوكي. لسه ما صار عندك رفقة بالمدرسة. لسه ما حبوكي. يقبرني يقبرني عفوية الأولاد، ويقبرني يقبرني جمالهم. أنا البنوتات، أنا رايحة على المدرسة بكرة. هي أول سنة لميرو راح تكون بالمدرسة، عرفتوا؟ أنا كتير مبسوط وأنا فخور بميرو الحلوة. ما بعرف بابا، هي من الشنطة، من الشنطة هاي شو؟ ايه يقبرني جمالك. أنا فيقيني كل يوم. ايه. ما راح احط لك باص، بدي اخذك واجيبك انا بالسيارة، انا فيق مشانك. ايه.